السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم التفاية اللي وجدت معكم بثلاثة ديال الخطوات. مرحبا بكم. اول حاجة عندنا هنايا الحمص اللي فزكتو من الصباح، قلت ليه شوية ديال التوابل، شوية ديال التحميره، بزار، خلطهم، شوية السكنجبير، شوية ديال الملحة، شوية ديال القزبور. صافي انا درت الحمص يطيب. هنايا حطيت الدجاج اللي شرملته حتى هو قبل، درتو في هاد البرمة هادي الساعة ما يقدنيش، وغادي نديرو في البرمة فاش غادي نطيب الكسكسو. حتى هاد الكامينه جاتني صغيرة عليه على الدجاج. ما غاديش يطيب ليا مزيان. صافي انا حولته للبرمه، درت عليه بصله وحبه ديال المطيشه، شوية ديال الزيت والتوابل. اصلا انا كنت مشرمه الدجاج قبل، صافي غير هادشي زدت عليه شوية ديال الماء وصافي درت هاد الميكا باش ما يخرجش هذاك باش ما يفور ليا الكسكسو ديالي. صافي زدت الكسكاس. هنايا هاد الكسكسو كنت تنتو غير بالزيت، درت ليه هنا ما والو في الاول. صافي درتو يفور تقريبا، غنخليه شي 15 دقيقة تقريبا. يعني خديت تقريبا 60 ديال البصله، قطعتها كشرائح، درت لها شوية ديال القرفه، شوية ديال الزيت، وغادي نخليها تدبل شوية ديال الملح حتى هي. صافي غادي نخليها تدبل. السكر غادي نخليها تم، بعد عاد غندير لها حتى طيب ديال البصله، عاد غادي نزيدها شوية ديال السكر باش تعسل، نزيدها شوية ديال البصار، شوية ديال الخرقوم حتى هو. صافي وغادي نخليها تدبل كما كتشوفوا. هنايا الكسكسو ديالي كان فار. صافي بقيت كنسقيه هكا بالماء وكنحركو. هذه هي المرحلة الثانية ديال الكسكسو، حيت انا كندير ليه 3 التفويرات. صافي هنايا رجعتو يطيب. هذه هي التفويره الثانية ديالو. صافي وهذه هي التفوره الثالثة. من بعد ما خليته تقريبا شي 20 دقيقة عاودت حيدته وزدت ليه الملحة. بعد التفوره الثالثة زدت ليه الملحة، عاوتاني شربته مزيان. فوق كسكسو كيبغي يشرب الماء. صافي في البرمة زدت تقريبا شي 2 حبات ديال المطيشه حكيتهم. la sauce ديال المطيشه اللي عندكم la sauce ديروها. المهم صافي هنايا حليت على الحمص ديالي ركيتو طاب، وهاد المرقه ديالو خليتها فيه، خلو فيه شوية ديال المرقه الحمص. صافي قبل ما نحط الكسكسو هنايا في المرحلة الثالثة، قبل ما نحط الكسكسو فورت واحد شوية ديال الزبيب حيت غنحتاج نزوق به. غنخليه يفور تقريبا شي 15 دقيقة حتى هو. هنايا من بعد ما دبلات ليا البصله ديالي زدتها 2 معالق، حتى 3 ديال المعالق كبار ديال سنيده باش تعسل. صافي هنايا من بعد ما درت الكسكسو، كان الكسكسو طاب، عرفتي ما صورتهاش، الكسكسو طاب. صافي هنايا درت فيه الحمص مع مرقه ديال الحمص. اول حاجة درت ليه الحمص، عاد من بعد غادي ندير فوق الدجاج والزبيب والبصله اللي عسلت. الا وصلتوا حتى لهنا كنتمنى انكم تشاركوا عندي في القناة ديالي وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ما تنسوش تخلوا commentaire و like. هنايا غادي نزيد الدجاج ديالي. ما فيها باس مرة مرة فرحوا وليداتكم وديروا لهم التشايف عوض ما ديرهم كسكسو بالخضره، حيت كتعجب الدراري الصغار بزاف.